السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة لأن اتصال عن موجود تعبان جوه عند الحمام. لا أنا منادي نشيل الطبلية يا عم، بخش افتح رجلاك. طب في جحر نافذ لبرا؟ لا هتشد البوكس ده كده يا عم، خش ما تخافش. اوبا ده خبرة، هات عصاي هات عصاي. طبعا يا جماعة لقيناها خبرة مصرية، هات أي عصا، هات الخشبة الطويلة دي. لا تعال امسك التليفون صور يا عم، ما تقلقش يا عم، خد بس ما تخافش، انت هتبقى جيد خالص. بص انت بص انا هنجيبها انا اهو، وانت هتبقى مكانك نوم، ما تقلقش. بس تعالى انا وطول ما تطلعها بس. هات يا عم طبعا يا جماعه الكوبرا اهي. يا جماعة خبرة ضخمة والله يا جماعة. تعال خد طبعا يا جماعة، انا جاي من غير ماسك، هو جاي ياخدني من الموتوسيكل. احمد تعال سيب التليفون يا بابا، تعال يا عم، تعال يا عم. سيبتها ازاي بالتليفون يا عم؟ انا مش عايز افتجرك يا عم، انا مفيش يا عم، اديني حاجه مفيش مني، حط بس التليفون ده اهو. بص انت هتقعد بس معايا، اول ما تطلعها انا هجيب لك، وانت هتبقى بعيد، انت هتبقى بعيد خالص. امسك بس كده يا عم، طب امسك. لا لا خليك، لا مفيش بالله عليك، امسك تليفون انا وانت تليفون. عارف فيش من تليفون ولا مش فيش من تليفون؟ تعال بقى قاعد بس، انا مش قادر هنجيبك كلك اهو. طب تعالى من حد هنا عشان نصوره، عشان ما نشوفش هذا اهو. هات التليفون ده، خد يا صاحبي، انا مش داخل عندك، انا منترعش منهم. ايه يا جماعه الكبرى، امسكوا ده يا بابا، انا هنجيبها في النور بس اهو. الله يبارك لك اهو، امسك بقى التليفون. انا امسك ده اهو يا عم، امسك سيبه على الارض، سيبه على الارض يا عم، هيجري سيبه على الارض. ايه هنتكلم عليك اهو، انا مصورك فيديو يا عم. تعال امسك التليفون بتاعي ده اهو على الارض، انا اللي حاطط لك جوه وسابك وماشي. لا حبيب جد. طب تعال يا عم امسك التليفون اهو، ما هو مصورك بتليفون. لا انا مصورك، خليك ابعد عني بس. هو لا ما لقيتش، لا يبارك لك روح. هذا اخوتها معاك؟ قرب بس بالكاميرا. اه هي باش. على وقت هالسلم انت. من دم ما تسيبه يا اخي. يا عمي ما تسيبوش بالله عليك. الله يبارك لك يا عم خالد، جعله ميزان حسناتك يا رب. طب انا عندي شغل،
جيب لك كيس. ثواني بس ثواني خلص الفيديو بس. هاي يبارك لك روعة. انا عندي شغل بالله عليك. الله يبارك لك روح. هنعمل لك على دعاية عن الفيس والله. الله يبارك لك روح. الله يبارك لك روح. الله يبارك لك روح. الرجل ده يا جدعان من احسن الناس في صف العالم بصراحه. الله يبارك لك روح. الله يبارك لك روح.